ما رأيك يا عمر؟ فلنذهب أنا وأنت إلى دار فاطمة لكي نحتذر إليها. يا أبا بكر، إن كان هذا رأيك فلا بأس، ولكن اعلم يا أبا بكر والله إن الزهراء لا تقبل اعتذارنا. إنها سترضى، لا تيأس يا عمر، سترضى. حسنا يا أبا بكر، هيا بنا. اطرق الباب يا عمر. من على الباب؟ أبا بكر وعمر. السلام عليك يا علي. وعليكم السلام. السلام عليك يا أبا الحسن. وعليكم السلام. جئنا لنحتذر إلى الزهراء، إلى فاطمة، لعلها ترضى عنا. اعدل لنا بالدخول يا علي. حسنا، انتظرا هاهنا. سننتظر. ماذا تقول يا شيخ؟ إن الزهراء ستقبل اعتذارنا. لعلها ترضى، لا تيأس يا عمر، لعلها. حسنا يا أبا بكر. يا ابنة رسول الله، إن أبا بكر وعمر يطلبان الإذن منك بالدخول. لا أريد أن أراهما يا أبا الحسن. إن الزهراء لا تريد أن تراكما. ألم أقل لك يا شيخ بأن الزهراء لا تقبل اعتذارنا؟ لا تعجل يا عمر، سترضى. سنقسم عليها بأبيها محمد أن تقبل اعتذارنا. يا أبا الحسن، نقسو عليك إلا ما كلمت الزهراء، نقسم عليها بأبيها محمد إلا ما تقبل اعتذارنا يا علي. حسنا، انتظرا. يا ابنة رسول الله، إنهما يقسمان عليك بأبيك إلا ما أذنت لهما بالدخول. يا أبا الحسن، البيت بيتك والحرمة حرمتك، فافعل ما تشاء. حسنا، تفضلا. تعال يا عمر، ادخل يا عمر. هيا يا عمر. السلام عليك يا ابنة رسول الله. السلام عليك يا فاطمة. فاطمة، لما لم ترد السلام علينا؟ ولما تعرضين بوجهك عنا يا فاطمة؟ يا أبا الحسن، أريد أن أكلمهما كلمة واحدة. أما سمعتم قول أبي رسول الله؟ ماذا قال أبيك محمد؟ تكلمي يا فاطمة. قال فاطمة بضعة مني، فمن أغضبها أغضبني. أجل يا ابنة محمد، لقد سمعنا هذا. ومن آذاها فقد آذاني، ومن آذاني فقد آذى الله، ومن آذى الله لعنه ملأ السماوات والأرض. والله لا أشكو لأبي رسول الله وأدعو عليكما. لقد حلفنا ورب الكعبة يا عمر. ألم أقل لك يا شيخ بأن فاطمة لا ترضى عنا؟ فاطمة، سيحكم الله بيننا وبينك يا فاطمة، سيحكم الله بيننا وبينك. يا ليتني مت قبل هذا يا عمر، يا ليت أمي لم تلدني،
كل هذا من تحت رأسك يا عمر. لا يا أبا بكر، أنت من فعل هذا وليس قلت أنا. لك لا، أنت معي. يا أبا الحسن، إني قد نعيت إلي نفسي، وإني لاحقة بأبي ساعة بعد ساعة، وأريد أن أوصيك بوصية يا أبا الحسن. أوصني بما أحببت يا ابنة رسول الله. جزاك الله عني خير الجزاء يا أبا الحسن. أوصيك أن تغسلني من وراء الثياب، فإني طاهرة مطهرة، وكفني ببقايا حنط رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أوصيك أن لا يشهد أحد جنازتي من هؤلاء الذين ظلموني وأخذوا حقي، فإنهم عدوي وعدوا رسول الله، ولا تترك أن يصلي علي أحد منهم. ادفني في الليل إذا هدأت العيون ونامت الأبصار. يا أبا الحسن، أوصيك أن تتزوج بعدي بأمامة، فإنها تكون لولدي مثلي. الرجال لا بد لهم من النساء، واجعل لها يوما وليلة، واجعل لأولادي يوما وليلة. يا أبا الحسن، ولا تصح في وجهيهما فيصبحان يتيمين منكسرين، فإنهما بالأمس فقدا جدهما، واليوم يفقدان أمهما. أوصيك يا أبا الحسن ألا تنساني وتزورني بعد مماتي. لو دنت من المنية، لو دنت من المنية، أوصيك يا حيدر، وصيك يا يما يا زهرة شنو عندك، أوصيك يا حيدر، وصيك لا دنت من المنية، وترى أنا ظاهرة ولو وصلتني. تريد ما اشوف غلح المكسور هذا، تقول لك ترى انا ولا رسلتني يا حيدر، لا تجلس من حيوماتي يا زهراء، يا حيدر لا ضلعي أومتني ليش يا يما، أومتني أخاف يصير غرفك لو شوف، أخاف يصير